بدي اياك تشتغل عندي. وين عندك؟ وين يعني؟ بالبوايكية. بوايكية؟ بس يا عقيد انا. انت شو؟ حابس لي حالك بين هالحيطان وهالشي ما بيجوز. بقى شو قلت؟ ايوه، وشو بدي اشتغل عندك بالبوايكية؟ اشتغل يلي بدك اياه. بتحب تساعد الشباب بالعتالة 100 اهلي، بتحب تقعد ناطور كمان نحن حاضرين. اهلين عقيد. اهلين بصبحي، شلون شغلك يا ابني؟ الحمد لله بنشكر الله. بدك شي يا ابي؟ السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شو خير، شبه ايدك ايد عشري؟ ما بقى شيء، ما بقى شيء، عم توجعني شوي، عرضية ما في شيء. خير ان شاء الله. المهم شو قلت؟ والله ما بعرف شو بدي اقول لك، جيتك غالية علي كتير يا عقيد. بس بدون بس أخي، أنت بتركب حمارك وبتجي على بكرة الصبح لعندي على البوايكية، بتشرب لك كاسة شاي مع الشباب، بتساعدهم شوي، وبآخر النهار بتحمل ضرب طريقك وبترجع على البيت. بقى شو رأيك؟ طيب شو رأيك يكون شغلي بالليل؟ اسمني أنا ما عم أقدر نام بنوب بنوب، وهيك بتسلى. بالليل؟ شو بدك تشتغل بالبوايكية بالليل؟ بحرس لك إياهم. يا سيدي وانت قلتها، حارس للبوايكية، وأنا من عندي موافق. مر لعندي اليوم بعد العشاء، عم بستناك مشان سلمك المفاتيح. دايمة استريح عقيد، خليني اتيسر على شغلي، عم بستناك العشاء، لا تتعوى علي. ان شاء الله ان شاء الله. يلا السلام عليكم. السلام.